allez bien, j'espère تكونوا كاملين كدوزوا une très bonne journée. Alors اليوم جيت باش نهضر لكم على واحد لو سوجي اللي كان عليه طلب بزاف ديال الناس صيفطوا ليا sur Instagram. ليلى واش تقدري تهضري لينا على لو سوجي ديال فرنسا, les études en France, la vie en France et l'avenir en France. Comme vous pouvez le comprendre, la vidéo Inch'Allah غتكون مقسمة en 3 parties. Première partie غادي نهضروا على les études en France, la deuxième partie elle a la vie en France et la troisième partie elle a l'avenir, elle a le futur en France. شنو نقدروا نديروا هنايا في فرنسا. Donc نبداو بلا première partie. Let's go. Alors, pour la première partie, pour les études en France, أنا كيف ما كنت قلت لكم في la première vidéo, جيت لهنايا en France dans le cadre d'un partenariat d'une double diplomation مع mon école اللي كانت في المغرب اللي هي l'ENCG Casablanca. l'ENCG Casablanca كانت دايره un partenariat مع une école هنايا de commerce international en France. Du coup حنا on a été quelques étudiants choisis باش انهم يجيو يكملوا قرايتهم هنا في فرنسا. انا تختاريت من هذوك les étudiants وكنا جينا هنايا في la période ديال ma troisième année ديال l'ENCG. Une fois salit la troisième année de l'ENCG et que j'allais entamer la quatrième année, جيت هنايا لفرنسا. Première ville اللي جيت لها هنا في فرنسا c'était Dunkerque. هي اللي كانت فيها l'école ديالي. C'est une ville qui était très calme. إلا كنتي باغي تقرا راه غتقرا فيها باسكو ما عندكش شي حاجه اللي غادا تجلبك لبرا. انا بيرسونيلمون عجبتني علاش باسكو لي très calme. Pour tes 2 premières années هنايا في فرنسا ما كاين ما احسن من انك تطيح في une ville اللي هي صغيره tranquille, عندك فين تقرا, عندك la bibliothèque, c'est vraiment très calme. Dunkerque c'était vraiment magnifique comme ville. كانت فيها la mer, ما كاين ما احسن من انك تطيح في une ville اللي فيها la mer. C'était pas vraiment la mer ديال واو ديال فرنسا. كنا فريمون دوزنا واحد 2 années اللي هما زوينين بزاف, قرينا فيهم pas mal de trucs وتعلمنا فيهم beaucoup de choses والحمد لله j'en garde beaucoup de souvenirs من هذيك المدينه, من العيشه تماك. انا فريمون تبدلات الحياه ديالنا دو ا زد من جينا لفرنسا. بحال هكا لي زيتود كيتبدلوا عليك, كتمشي تشوف كتقارن, كتبدا في المقارنه. هي اول حاجه كديري كيفاش دايره القرايه في المغرب, كيفاش دايره القرايه في فرنسا, كيفاش دايرين الاساتذه في المغرب, كيفاش دايرين الاساتذه في فرنسا. راه كاين فرق كبير جدا. ما كنقولش بلي القرايه في لي زيكول دو ماروك قرايه خايبه, بالعكس, او كونترير جي ابري énormément de choses. مي هنا في فرنسا ils sont plus cool, plus مطلوقين. يعني on peut travailler des ordinateurs في القسم, on a le droit d'avoir le téléphone معنا في القسم, يعني on va pas abuser, ولكن كتقدر تهز le téléphone ديالك sans pour autant تخرج من القسم يجري عليك الاستاذ. جو بونس كو سي تري امبورطون لان التلميذ الا حس براسو مرتاح في القسم اوتوماتيكمون كيرتاح مع الاستاذ ديالو, يتصنت ليه, كيحاول انه ياخذ المعلومه. دونك جو بونس كو سي تري امبورطون, وهادشي اللي واقيلا ناقص في المغرب في القرايه ديال المغرب. كلشي شاد الزكير اي سي ان بو كومبليكي ان التلميذ يبقى فريمون غادي بواحد الحماس, فريمون يكون امبيسيو في القرايه ديالو. La deuxième différence, حنا في فرنسا on travaille beaucoup avec le digital. يعني les profs qui صيفطوا لنا les cours par mail, on travaille sur les ordinateurs. يعني vraiment on a beaucoup de relations مع l'école ديالنا غير par digital. On parle que par digital, par mail. بغيتي تسولي استاذ ديالك كتصيفطي ليه mail. Parfois on peut même avoir le numéro de téléphone ديال le prof ديالنا, du coup نقدروا نسولوه. Donc كاينه ديك la relation entre le professeur et l'étudiant. المشكله اللي كانت في المغرب ما كانتش عندنا فريمون هاد العلاقه مع الاستاذ ديالنا, كانت واحد العلاقه بعاد بزاف على الاستاذ ديالنا. سي ان تيب ديال القرايه سي كوم سا. بحال دابا في فرنسا كنا فريمون عندنا هاد لا بوسيبيليتي اننا احتاجينا شي كور اون انفوا ميل كيوصلنا لو كور, كتمشي للدار كتدخل البلاتفورم ديال المدرسه ديالك كتلقى لي بروف صيفطوا لك كلشي, الا كاينه شي ريمارك كتلقى صيفطوا. دونك سي فريمون pas mal, c'est vraiment pas mal. كاينين دي ديفيرونس, مي ما كاينش ديك القضيه ديال هنا حسن ولا هنا حسن. راه فين ما مشيتي كتقرا كنتي في المغرب ولا كنتي في فرنسا راه سي باغي, غير هو الانسان خاصو يكون باغي يقرا. في فرنسا كاينه واحد الحاجه اللي هي حتى هي زوينه بزاف, اللي هي لا بيبليوتيك. عندنا واحد لا بيبليوتيك كي جوست ا كوتي د ليكول. كنتي اون فوا كتخرج من لو كور ديالك ومثلا مازال عندك دي شوز افير, عارف راسك الا دخلتي للدار غتخبطها بنعسه كتمشي لهاديك لا بيبليوتيك كتجبد داكشي اللي عندك. ديما لا بيبليوتيك سكي بيان سي كتكون محلوله لي زيتوديون. داك اون كارت ديتوديون, هذيك لا كارت ديتوديون كانت بالنسبه لينا الحلم, لان ديك لا كارت ديتوديون كنقدروا نديروا بها بزاف ديال الحوايج. هذه هي باش مزيانه تكون اتوديون فرنسا, كيكون عندك بزاف ديال لي زافونتاج. دوكو كتقدر تدخل لاي بيبليوتيك
tu es étudiant يعني تقدر تدخل عندك لاكسي لكلهم لي بيبليوتيك دو فرانس اون جينيرال. عندك عاوتاني لي زافونتاج ديال الماكله ملي كتكون مثلا étudiant كيكون عندك دي تاريف étudiant في دي ريستورون ولا في دي سناك ولا مثلا ملي كتمشي دير لي كورس يكونوا دي زاليمون ولا دي منيو ولا شي حاجه اللي كتكون عندها علاقه غير بلي étudiants وبيان سور كتكون ناقصه في الثمن. عاود لكم من بعد على لا في لا دوزيام بارتي باش تعرفوا حتى هي ملي كتكون étudiant شنو هما لي زافونتاج اللي كيكون عندك فيهم. حتى ملي كتكون اون اكتيفيتي مثلا باغي تزور شي بلاصه تتكون عاوتاني عندك ان تاريف étudiant avec un prix qui est bas. Je trouve que هاد les avantages ils sont très importants. ما كرهناش نكون عندنا حتى حنا في المغرب واحد لا كارت d'étudiant اللي كتخلينا اننا يكونوا عندنا بزاف ديال لي زافونتاج. دوكو فوالا هادو من بين لي زافونتاج زوينين ديال القرايه في فرنسا. ندوزو لا دوزيام بارتي اللي هي لا في ان فرانس. باش ما نكذبش عليكم كاين فرق كبير كبير. جو بونس كو هذا هو الفرق اللي بزاف ديال لي زيتوديون يقدروا يلقاو فيه مشاكل اللي هو الفرق ما بين الحياه في المغرب والحياه في فرنسا. كلشي كيتبدل عليك باش كتجي تقرا هنايا في فرنسا et c'est très positif. Ça forge une personnalité كتعلم بزاف ديال الحوايج وكتولي ريسبونسابل. نبداو باول حاجه في المغرب. حنا عارفين الوالدين هما اللي كيتكلفوا الله يخليهم لينا والله يسمح لينا من الوالدين هما اللي كيتكلفوا دائما. بغينا كارت ناسيونال الوالدين يمشيو، شهاده الخلق الوالدين يمشيو، المشاكل ديال الماء ديال الضو لي فاكتور لي كريدي مشاكل كاملين سي لي بارون مساكن اللي كانوا كيتكلفوا. كاين اون فوا كتحط رجليك هنا في فرنسا خاصك تلقى الكرا ديالك، خاصك تخلص الكرا ديالك كل شهر، خاصك تدخل الوراق ديالك لا كاف اللي هو لا لوكاسيون ديد دو لوجمون. كتعاونك الدوله انك تخلص الكرا ديالك في الشهر. كتعطيك واحد المبلغ ديال المال اللي كتعاونك به. خاصك دير لا فاكتور ديال الماء، خاصك دير لا فاكتور ديال الضو، خاصك تقيد في المدرسه لراسك. يعني ما تقدروش تصوروا كيفاش كتوليو ريسبونسابل. ما كاينش اللي غيدير لك هادشي الا ما درتيش انت لراسك. راه ما يمكنش يديروا لك شي واحد. ما معاكش والديك اللي كانوا مكلفين بيك في المغرب تكون انت اللي كتكلف بكل شيء. فريمون في الاول كتجيك صعيبه ديال خاصك تفيق مع 6 الصباح باش تمشي مثلا لاكاف ولا مثلا يعني كتكون عندك بزاف ديال الصعوبه في الاول. كتقول ناري ما غنقدرش هادشي بزاف عليا هادشي كثير. مي اون فوا كتكري اصلا الناس كي بيان فرنسا سي كلشي ساهل. كتكري كتسيني ان كونطرا كتعطي كتمشي كتحل مثلا لو كونط ديالك ديال لو كونطرا ديالك ديال الماء ولا ديال الضو غير باغ انترنيت. يعني داكشي مسهلينو هنايا سي سكي نوزا ايدي. ولكن غير ديك لا ريسبونسابيلتي ملي كتسمع الماء الضو هادي كتلف كيجيك داكشي كثير بزاف. مي سا فورج اون بيرسوناليتي. كتولي معلم شحال من حاجه قبل الوقت وكتولي كدير شحال من حاجه قبل الوقت. دونك جو تروف كو سي تري امبورطون. وما كرهش زعما كنت في المغرب وتا انا كنت كندير داكشي باسكو كان جاتني شويه صعيبه في البدايه انني فريمون نحط راسي في شحال من حاجه ونتكلف بشحال من حاجه لان انت اللي كتولي متكلف ولا وقع شي مشكل كيوقع لك انت. دونك هذه هي القضيه اللي كاينه في فرنسا اللي شويه كتحكك في الاول مي ابري كلشي كيتطلق. باش زوينه سي كو فرنسا كيف ما قلت لكم في الاول كيعاونوا بزاف لي زيتوديون. عندك لاد او لوجمون اللي هي لا كاف. كتمشي كتحط لو دوسيي ديالك كيردوا لك واحد لا سوم دارجون باغ موا اللي كتعاونك انك تخلص الكرا. مثلا كتكون مثلا مخلص 400 اورو بوغ ان ستوديو كتقدر ترد لك لا كاف حتى تقريبا 200 اورو في الشهر. فريمون با مال كيعاونوك. حتى لا سيكوريتي سوسيال كتقدر تمشي عند الطبيب وكدير دي كومبليمون في لا سيكوريتي سوسيال كيردوا لك بعض المرات 70% 80% بعض المرات كاع حتى 100%. واحد الحاجه اللي هي كنحتاجوها بزاف حيت كتكون بعيد على والديك. غير كتحس بشي حاجه المرض ولا شي حاجه خاصك تمشي لوبيتال ولا خاصك تمشي عند الطبيب تسول لانك راك بوحدك في الدار ديالك. لو وقعت لك شي حاجه الا كنتي مع صحابك راه مزيان ولكن الا كنتي بوحدك هي اللي خايبه. حتى هذا سي ان افونتاج اللي هو زوين بزاف فرنسا. اي كيف قلت لك اون فوا كتحس براسك ريسبونسابل كتولي باغي غير تزيد لقدام، كتولي باغي تشد دي بروجي، كتولي باغي دير شي حوايج، باغي تكتشف، باغي تعرف، باغي تعلم. واحد الحاجه اخرى اللي هي تري امبورطونط ملي كتكون عايش راسك في فرنسا هو انك كتقدى لراسك. كتمشي تخرج من المدرسه دوز دير لي كورس ديالك تعلم طيب. انا بيرسونيلمون داكشي كامل اللي كنتو كتشوفوا في انستغرام في الطياب وداكشي راه ما كنت كنعرف ندير والو في المغرب. يعني الا كنت كنطيب بيضه وكتصدق ليا راه خاصكم تزغرتوا. مي اون فوا جيت لفرنسا تعلمت نطيب وليت كنتشهى المسمن كنطيب المسمن، وليت كنتشهى البغرير كنطيب البغرير. وليت كاع مشيت في النيفو ضربت كسكسور رفيسه السف
خفيفه، يعني فريمون اون فوا كتشهى شي حاجه كتقولوا انا مالي ما نعرفش نديرها. اللي خطا لنا يوتيوب باسكو فريمون كانوا كيعاونونا دوك العيالات كاملين اللي دايرين دي شان ديال الطبخ، فريمون تعلمنا منهم. اون فوا كيتحط هذاك التبصير قدامك مغربي وانت اللي مطيبو، بوفي با ايماجيني لو بليزير اللي تيكون عندكم. فريمون ليكسبيريونس ان فرانس واحد الحاجه اللي هي كبيره وزوينه ومنعشه. كتعلم تو دوفيان ريش تيس اكسبيريونس، ريش بالتفكير ديالك، ريش بلا ريسبونسابيلتي ديالك. الا عندكم لا بوسيبيليتي انكم تجيو هنايا لفرنسا جيو وما تفكروش دو فوا. ندوزو لا تخوازيام بارتي اللي هي لا بارتي الاخرى اللي هي لافونير ديالكم هنايا في فرنسا. لو فيوتور ديالكم اشنو غادي يكون هنا في فرنسا. سي شحال من واحد كيسول راسو واخا اني قريت اني ساليت اشنو غندير، واش عندي مستقبل في فرنسا، واش عندي ان فيوتور، واش عندي خدمه اللي غادي نلقاها ولا لا. نرجع معكم شويه. ملي كتسالي لا في ديالك اتيديونت لا بريفكتور ديال فرنسا كتعطيك واحد الورقه اللي هي عباره على ا بي اس اللي هي واحد لا كارت سيجور اللي عندك بها الحق تبقى عام هنا في فرنسا حتى تلقى خدمه. الا ما لقيتيش من بعد هذا العام صعيب انك تكمل في فرنسا، كتدخل البلاد ديالك. دوكو خاصك تدبر على خدمه. بيان سور فهادوك لي زاني اللي ديجا قريتي هنايا في فرنسا كتكون دوزتي دي ستاج، حيت توي اوبليجي انك دير دي ستاج هنايا في فرنسا بوغ فاليدي لاني ديالك باش دير واحد الميموار في الاخر د العام. دونك كتكون كوموليتي واحد لي زيكسبيريونس. تقدر كاريمون لا دوزيام اني دير التيرنونس، واحسن حاجه الانسان هي يدير التيرنونس هنايا في فرنسا انك كتكون كتقرا و ميم طون كتكون كتخدم في اون انتربريز. دونك بالنسبه ليهم كتكون بحال ان سالاري، يكون عندك عام ديال اكسبيريونس كانك خدام في اون انتربريز، و ان ميم طون عندك اون فورماسيون ا كوتي اللي كتعلمك وكتسبيسياليزا في شي دومين. دوكو ملي كتكون عندك هذيك لا كارت سيجور خاصك تلقى خدمه في هذاك العام. الا ما لقيتيش خدمه شويه صعيبه انك تكمل في الاوراق. دوكو بزاف ديال الناس كيرجعوا في حالتهم المغرب حيت ما كيلقاو ما يديروا، ولا بريفكتور ما كتبغيش تعطيهم شي ورقه اخرى اللي يزيدوا يقلبوا بها على الخدمه. دونك فوالا راه عندك ان افونير اللي هو كبير بزاف هنايا في فرنسا، حيت تقدر تخدم في دي غروس انتربريز، تقدر تعلم غابيدمون حيت كيدخلوك في الخدمه. يكون عندك ان بوست، ماشي كتمشي دير فوتوكوبي وتقول على راسك راني خدام، با دو تو. في لي ستاج ديالك كيكون عندك ان بوست، كتكون عندك اون ميسيون، كيكون عندك ان ميموار في الاخر انك تساليه. دونك tu es obligé تخدم، tu es obligé ترد لو ميموار، و tu es obligé يكون عندك ان ريزولتا في لا فان ديال لو ستاج ديالك. اي سي باغي في الخدمه، لان ملي قبل ما تدوز قبل ما تدخل لهاد الخدمه ديالك كدوز ان انتروتيان. اول حاجه كيسولوك عليها شنو درتي، شنو تعلمتي، وفاش كتخدم، شنو مولف دير. دوكو خاصك تقول لي ريزولتا اللي وصلتي ليهم، خاصك تقول شنو تعلمتي، خاصك تقول شنو هو لو دومين ديكسبيرتيز ديالك، وخاصك ماشي غير تقولوا تشرحوا عاد تقدر تدخل الخدمه. سي سكي ديفيسيل هنايا في فرنسا. خاصك تكون ضابط امورك، خاصك تكون عارف شنو كدير، وتكون حافظ لو دومين ديكسبيرتيز ديالك، وتكون كتبغيه. لان الا بغيتي لو دومين ديكسبيرتيز ديالك غادي تمشي فيه بعيد، هادي ما كاينش فيها الشك. نسيت ما درتش لكم واحد النقطه، اللي هاد الورقه اللي قلت لكم لا بي اس اللي هي لا كارت دو سيجور، راه سميتها كارت دو سيجور ريشيرش دومبلوا اي كرياسيون دونتربريز. يعني عندك الحق انك دير لونتربرونيا هنا في فرنسا، تكريي تا بروبر انتربريز. دونك كيعطيوك عام باش انك دير لونتربريز ديالك، تدير البيزنس بلان، تقاد لو دوسيي ديالك وتمشي تحطو ويتفاليدا، وتيعطيو ديك الساعه شحال ما بغيتي. ديك الساعه كتكون سوا كيعطيوك عام، سوا 4 سنين، سوا باسبور طالون. ديك الساعه انت ولا بريفكتور كومون سا سباس. دونك كتكون عندكم حتى هاد لا بوسيبيليتي انكم تكريو فوتر بروبر بروجي. سكي بيان سي كو كيدفعوك allez vas-y غير دير شي حاجه، et ça c'est bien. donc voilà c'est très avantageux الانسان يجي يقرا في فرنسا. سي تري افونتاجو الانسان يجي يتعلم هنا في فرنسا، وماشي غير في فرنسا، في اي بلاد كيف ما كانت. راه ملي غتجي بوحدك تشي اوبليجي انك تعلم شحال من حاجه بوحديتك، كسا في العيشه، كسا في الخدمه، كسا في لي زيكسبيريونس ديالك ديال الحياه ديال دائما ديال لا في كوتيديان، كسا في الماكله، كسا في لا بيرسوناليتي ديالك كيفاش كتبدل. حنا راه لا بيرسوناليتي ديالنا تبدلات لواحد الدرجه ما كتصورش اونتر النهار اللي حطينا فيه رجلينا هنا في فرنسا واليوم. une très très grande différence. ما بقيناش كنعولوا بزاف على لي بارون في شحال من حاجه، كسوا ماديا، كسوا معنويا، كتولي انت ديال راسك. خاصك تخدم على راسك، نسى شويه والديك اللي تأدبوا معاك وقراوك وهما اللي وصلوك لهاد المرحله اللي خاصك تشد بها الطريق وتمشي وتوصل لداكشي اللي بغيتي توصل ليه. دونك فوالا لي زامي، وصلنا للنهايه ديال الفيديو ديالنا. جيسبر انكم تكونوا استفدتوا معنا وانكم تكونوا تعلمتوا شحال من حاجه، وجاوبت لكم على شحال من سؤال اللي كنتو كطرحوه. الا مازال عندكم اون اوتر كيسيون دخلوا عندي الانستغرام، انفويي موا ان ميساج باش نزيد نشرح لكم. حتى الا كنتو اون سيجيست
وبغيتوا انكم ديروا تدخلوا في هذا البارتناريا انتر المغرب وفرنسا وعندكم شي تساؤلات عليه صيفطوا لي ميساج انستغرام باش نزيد نعطيكم دي ديتاي. دونك فوالا لي زامي جو في دينورم بيزو جيسبر نكون جاوبت لكم على لي كيسيون ديالكم كاملين وان شاء الله نتلاقاو في une nouvelle vidéo. Je vous embrasse très très fort les amis et goodbye.